درعتني الاخوان اللي تدخلنين وغد غير اللي غير دلانين، وخصوصا كي الاخت فاطمة بالخصوص. يعني كلياتي زد كنا نكاح الاحزاب ماشي سين ونلقى سين، يكون حتى حنا نتدافع في الامازيغية، نتحاول نستفهم الى اخره، خصك تدعم من كل لا باش تفهمت. احذر كيكرا القضية الي يا الحزبان يا المؤسسة يا نار تدافع في القضية اللي في تدافعت كي خصك تتعاونت. اما والا غير اللي كان اللي تدافع راك حتى انت ردو ياك السي نبيل، فهمتيني؟ غير بالحركات غيتفهم. لا شوف، انا كندافعوا على الامازيغية وداك الشيء اللي قلته كان وماشي عن اقتناع كامل. انا الوالد ديالي الله يرحمه في الرسالة ديال دبلوم الدراسات العليا اللي ناقشها في 1971 باش دوا على اللغة الامازيغية كلغة، باش كيهضر على جاب خط تيفيناغ وجاب اسمو راه الا رجع مطبوعة، هادشي كامل حنا تلقيناه اسمو. والسي عمر امارير غادي يخرج الكتاب ديالو السوسيون والعصاميون اللي اسمو غادي يخرج فيه، زاد فيه واحد 20 صفحة على الوالد، وكيحكي لي مسائل انا ما كنعرفهاش كيفاش كان بغى يدير الرسالة ديالو ديال دبلوم الدراسات العليا في الثقافة الشعبية، كلشي تنكر ليه. الوالد ديالي بوحدو اللي قال لي اجي اشنو خاصك، وحاول.